السلام عليكم سبارتاكوس وسبارتاكوسات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نعاود لكم واحد story هربانه، story واعره. وكيف العادة غادي نعاود لكم story على اساس انها طرات ليا شخصيا باش ندخلوا في الجو ديال التشويق وداك الشيء، راك عارف. المهم بلا ما نطول عليكم خليكم مع story. كنكتب لكم هذا الشيء من التواليت حيتاش هو الباب الوحيد في الدار اللي نقدر نسد، وما عرفتش شحال ديال الوقت عندنا انا وولدي قبل ما يرجع داكشي. هادشي كامل بدا تقريبا واحد 5 ايام دابا. في واحد الليلة فيقني الصوت ديال ولدي من الكاميرا اللي داير في بيتو. ما كانش كيبكي ولا كيعيط ليه، كان كيهضر وقال اهلا بصوت خافت. شفت الساعة لقيتها 1:34 ديال الليل. جبت التليفون شفت الكاميرا ديال البيتو ولقيت الناموسيه خاوية. كان واقف حدا الباب وكيشوف في ال couloir. واش رجعتي؟ قالها بشوية. قلبت الكاميرا ديال ال couloir ما بان لي حتى شي واحد، لقيت غير الظلام وشوية ديال الضو خارج من واحد البوله صغيرة في الدروج. نط من فراشي مشيت لعندو باش نهزو وسولته مع من كتهضر. عنقني وقال لي مع داك الطويل. انا قلت مع راسي هادو دراري صغار كيتخيلوا، يقدر يكون شي صديق خيالي ولا شي حاجة فحال هكا. الدري الصغير ملي كيكون فيه نعاس راه يقدر يقول اي حاجة. ديتو لبيتو ورجع نعس. الليلة اللي من وراها سمعتو كيضحك ضحك ديال بصح بحال شي واحد كيهرب. شفت في الكاميرا لقيتو عاوتاني واقف عند الباب ديال بيتو وكيقول ما تقدرش تدخل عندي بابا ما يبغيش، وميل راسو فحال كيسمع لشي واحد كيهضر معاه وقال انا عارف باللي انت كبير. تماك فين حسيت بالخلعه ديال بصح، شي حاجة ماشي هي هذيك. نط مشيت لل couloir لقيتو خاوي، ولدي كان مازال كيشوف فيه وانا نغوت شكون هنا. شاف فيا ولدي مقلق وقال لي خلعتيه. عنقتو وديتو ينعس. النهار التالي كلشي بدا كيتبدل في حياة ولدي. هذا النهار كان اول نهار ولدي بدا كينسى بزاف ديال الكلمات، منهم الاسم ديال الكلب ديالنا. ولدي ولا يشوف فيه عوض ما يعيط ليه بالاسم ديالو حدو كيبقى يقول لي هذا هذا هذا. النهار الثالث الكلمات اللي كان عارف من سنين هذه بداو كيتلفوا ليه، الالوان، الاسماء، الاغاني اللي كان حافظ، اشياء بسيطة ما بقاش عاقل عليها. الليلة الرابعة سمعت داك الصوت اللي كيهضر مع ولدي تحت الصوت ديال ولدي. ولدي كيهضر وكنسمع صوت اخر، صوت ثقيل وغامض وفي نفس الوقت حنين، كان كيبان فحال صوتي. داك الصوت قال عاود قولها. ولدي جاوبو ما كنعرفش. لا كتعرف، كنتي كتعرف شحال هادي. ولدي بدا يبكي وعاوتاني هزيتو عنقتو وديتو ينعس. اليوم الخامس في الصباح ولدي بدا يشكي بلي راسو كيضرو بزاف. طلقت ليه التسجيل الصوتي اللي كنت سجلته فاش كان كيهضر بجوج اصوات، وكيف سمع الصوت الاخر لاح معلقه من فمو هو يسد ودنيه. ولدي كيغوت هذا راه صوتي الداخلي خداه ليا. البارح الليل كامل ما نعستش، طفيت الضواء وكالعادة وانا نريح في ال couloir عاطي ظهري للحيط اللي فيه البيت ديال ولدي ومخبي عليه باش ما يشوفنيش حاضر، ولكن كان خاصني نعرف شنو واقع. التليفون في يدي وحال فيه الكاميرا اللي مقابله مع الناموسيه ديال ولدي. الثقيل في الدار ما كتسمع حتى شي صوت من غير صوت الرعب اللي كنت عايشه في ديك الليلة. شفت المكانة لقيتها 1:33. الباب ديال البيت تحل بشوية والكاميرا كيبان فيها ولدي ناض وخارج حتى هو بشوية. ما كيبانش باللي راه ناعس وما كيبانش باللي عاد فاق من النعاس، كيبان كانه كان فايق الليل كامل. وقف وبدا كيشوف في ال couloir وقال بشوية واش انت هنا؟ انا قطعت النفس باش ما يعرفنيش واش كاين، ولكن في نفس اللحظة شي حاجة جاوباتو وقالت ليه انا هنا. الصوت كان صوتي انا، صوت صافي وما فيه لا تخرشيش لا والو. ولدي جاوبو وقال بابا. نط بغيت نوقف. ولكن رجليا فشلوا عليا، ركابيه بردو. قلت ليه هذاك راه ماشي انا ولدي، رجع لبيتك. ولدي ما شافش فيا وقال صوتك مجهد بزاف راك خلعتيه. قالها للظلام، وانا نسمع عاوتاني داك الصوت خارج من الظلام. هو ديما مخلوع هكاك. الهوا في ال couloir كامل تبدل، ولا ثقيل بزاف، فحال الا شي واحد كيدفع الهوا عندنا. ما كان كيبان لي حتى شي واحد، ولكن الزغب ديال يدي بدا كيوقف. تقابلت مع البلاصة اللي مقابل معاها ولدي وانا نغوت شكون انت؟ الصوت ما جاوبنيش، ولكن هضر مع ولدي وقال ليه كنت ظريف بزاف، قلت لي كلشي. وانا نبدا نفكر كلشي، اشنو هاد كلشي؟ هو يقول صوتي، افكاري، وحتى بابا. قلت لي كلشي. تبوريشه شداتني، شي حاجة كانت كتاخذ اجزاء من ولدي وكانت كتاخذ اجزاء مني حتى انا. اجي هنا، غوتت على ولدي ومديت ليه يدي، هو يكرم في بلاصتو. الظلام بدا كيتحرك بشوية، خطوات ثقيلة، شي حاجة كانت جاية لجهتنا. وداك الصوت قال عاوتاني دابا هو جاهز، ما بقاش عندي غرض بك انت. طرت على ولدي، هزيته بين دراعي وغوت خرج، ولكن داكشي اللي كان جاي لجهتنا ما حبسش حتى شي خطوة، بقى مكمل جاي عندنا وقال مازال خاصني حاجة وحده دابا اللي هي نتوما، وزاد كمل عندنا. هربت جريه وحده، دخلت للطواليط وسديت بالساقطه. ولدي معنقني وكيبكي، شي حاجة كتسنى فينا برا، كنسمعوا التنفس ديالها، ومرة مرة كنسمعوها كتغوت بالصوت ديالي، كتغوت سميتي، ولكن باقي ما كتعرفش تنطق السمية كيف كنطقها انا، وكتحاول انها تنطقها كيف كنطقها انا. السرجم اللي عندنا هنايا في الطواليت صغير، ولكن الا اضطرينا كنظن اننا نقدروا نخرجوا من تما. يا الهي يا الهي، واو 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 على story كي دايرة، ناري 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 ناري، وعلى story. هذا غير الجزء الاول الدراري من story. الا شفنا التفاعل زوين وعجبكم هذا الشيء نديروا الجزء الثاني ان شاء الله تعالى. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير واحد subscribe، دير like. Peace. ما تنساش t'abonner وتشارك و subscribe، share، partager، وفرقوا بعضياتكم، وعمل like وعمل dislike وعمل ديك aime. فلهذا نودعكم.